بسم الله الرحمن الرحيم. إلهنا ترى مكاننا وتسمع كلامنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. نحن عبادك الفقراء، نحن عبادك الضعفاء، الوجلون المستجيرون، الخائفون من عذابك، الخائفون من عذابك. اللهم اعتق رقابنا من النار، اعتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا ورقاب إخواننا ورقاب أخواتنا ورقاب المسلمين من النار. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم أحسن لنا الخاتمة، أحسن لنا الختام، وأدخلنا الجنة بسلام.